باك انت؟ علاه قتل في يماك؟ علاه قتل فيها؟ علاه قتل فيها؟ ما تشديهاش طفله صغيرة. ما تهضرش معايا هكا. على وجهك وراه راسك. وليدك ياكلها normal هكذا. انت عندك بوك راه يحوس عليك، انا ما عنديش امال اللي تحوس عليها. انا نتبنى فيك. تروح تضرب باله والفساد ديال يماك مسكينه. ما تهدرش معاه. نديك معايا. تخرج برا يشبعوك. او قليجا انا قاعدين مع اكثر منك انت. هاي عندك شحال؟ عندي حال. بنت راجل، بنت راجل. ولا بين ابيض ولا اسود الا بالتقوى، الا بالتقوى، الا بالتقوى. والله ما تسوى كلمة راجل انت.